السلام عليكم يا دكاترة. هنشرح ديت محاضرة السنورينج والسليب أبنيا. والحقيقة البرزنتيشن ده برزنتيشن الدكتور أستاذنا الدكتور أيمن عبد العزيز، ربنا يتمشي على خير وتعبان شوية. هو اداهولي حقيقة علشان إيه أعرضه على الطلبة سواء في المينستريم أو في التكامل. طيب، أول حاجة what is snoring؟ السنورنج يا دكاترة هو noise generating during sleep from the upper airway due to partial upper airway obstruction. ببساطة شديدة جدا السنورنج هو المسمى العلمي أو مسمى الكلمة الأجنبية للشخير، يعني هو صوت بيطلع أثناء النوم نتيجة partial obstruction في upper airway، في منطقة الupper airway اللي بتشمل من أول النوز انتهاء لحد بدايات اللانكس. يبقى الابر ايرواي بيشمل من اول النوز لحد بدايات اللانكس. اي بارشال اوبستراكشن في المنطقه ديت يخلي العيان يجيله سنور. طيب، في بعض التعريفات التانية لازم نبقى عارفينها برضه. اول حاجه الابنيا. يعني ايه الابنيا؟ الابنيا ده توقف النفس، معناها ان نفس البيشنت او نفس الانسان ماشي على مستوى النوز وعلى مستوى الماوث توقف لمده ماشي 10 ثواني فما اكتر. يعني اول ما توقف النفس اكتر من 10 ثواني ده يبقى اسمه ابنيا. الابنيا اندكس هي عدد المرات اللي بيتوقف فيها نفس العيان، ماشي، عدد المرات اللي بيتوقف فيها نفس العيان خلال ساعة من النوم، ماشي، خلال ساعة من النوم، وده اسمه ابنيا اندكس. الهايبوبنيا ان انا مش ان نفسي يقف خالص زي الابنيا، لا، ان كمية الهواء اللي باخدها او التايدال فوليوم اللي انا باخده في صدري بيقل، فدي اسمها هايبوبنيا. السليب ابنيا سندروم هو ده اللي احنا هنتكلم عليه. هي ببساطة شديدة جدا ان الريسبيريشن بتاع البيشنت خلال النوم يقف اكتر من 10 ثواني، عشان كده يبقى اسمها ابنيا. كل مرة أكتر من 10 ثواني، أكتر من 30 مرة خلال 7 ساعات نوم. 7 ساعات نوم. يبقى أنا لما لو العيان في خلال 7 ساعات نوم نفسه توقف أكتر من 10 ثواني 30 مرة، يبقى كام؟ يبقى ده دخل في إيه؟ في سليب أبنيا سندروم. معنى كده إن أتليست 4 ل 5 مرات في الساعة الواحدة. ده عشان أقول العيان عنده سليب أبنيا سندروم إن هو يتوقف نفسه أكتر من 10 ثواني 4 ل5 مرات في الساعة الواحدة خلال 7 ساعات نوم. يبقى دي اسمها سليب أبنيا سندروم. دي التعريفات المهمة. يبقى الأبنيا، الأبنيا إندكس، الهايبوبنيا. إيه اللي يخلي نفس العيان يتوقف أكثر من 30 مرة في 7 ساعات نوم؟ حاجات، هي 3 كاتيجوري. الكاتيجوري الأولانية حاجات تبقى اوبستراكشن، يبقى أنا عندي منطقة في الأبر ايرواي اوبستراكتد دائت فخلت نفس العيان يتوقف، وده الأشهر. يبقى دي حاجة لوكال كوز في المنطقة دي، في منطقة الأبر ايرواي، وده الأشهر. حاجة سنترال، الريسبيراتوري سنترال نفسه ماشي بيكون فيه افكشن، فتقول كل ريسبيراتوري ايفورت بتقف، يعني مش على مستوى الاوبستراكشن في الابر ايرواي بس، ده ريسبيراتوري ماسل كله. فدي مشكله في البرين ستيم، في الريسبيراتوري سنتر الموجود في البرين ستيم. واحيانا في بعض الحالات يبقى عندنا ايه ميكس باثولوجي، يبدا الموضوع بسنترال ابنيا، ان الريسبيراتوري سنتر في البرين ستيم فيه شويه مشكله، فبعد كده نتيجه ان في شويه برضه اوبستراكشن كمان معاها، فالدنيا بتجيت ايه اكسسبيلتي. يبقى انا عندي 3 انواع، يا اوبستراكتيف يا سنترال يا ميكسد. ايه اللي يخلي ايه باثوجينيس بتاع الابستراكتيف يبقى ابنيا سندروم؟ احنا طبيعي يوجد السليب بيحصل دروب في الماسل تون بتاع الابر ايروي. لما يكون عندي بارشال اوبستراكشن في الابر ايروي، المنطقه من اول النوز لحد بدايات اللانكس لحد الانترنس بتاع اللانكس، ماشي، لحد التب بتاع الجلوتس كده في اللانكس. اذا حصل عندي بارشال اوبستراكشن، العيان هيحاول ياخد نفسه غصب عنه، فهيعمل نيجاتيف بريشر عالي في المنطقه دي عشان يسحب النفس. النيجاتيف بريشر العالي اللي بيحصل ده هيعمل كولابس وكومبليت اوبستراكشن للفرنجيال وول في المنطقه دي. الفرنجيال وول هنا عباره عن ايه؟ جلوكوزا وماسل ليرز. الحاجات دي كلها هتكولابس، هتقفل نفس العيان. اول عيان ما نفسه يقفل يحصل ابني اتاك اللي بتقعد 10 ثواني اللي احنا كنا بنتكلم عليه. يقعد العيان 10 ثواني ما بياخدش نفسه، ماشي، يقعد العيان 10 ثواني ما ياخدش نفسه، فيبدا الاكسجين يقل، ثاني اكسيد الكربون يعلى. الكلام ده يستيميوليت الريسبيراتوري سنتر بتاع العيان، فيقوم يصحى العيان، يصحي العيان، اصحى ده انت بتموت، ده انت بتخنق. يقوم لما العيان يصحى خلاص راح الايه الماسل تون يبدا يرجع لطبيعته تاني، فتقوم الماسل بتاعت الفارنكس شد حيلها تاني بعد عن بعضيها، فاتحه الايرواي، العيان ياخد نفسه وهلم جرى.
وهلم جرى. طيب السنوينج هو مرحله قبل obstructive sleep apnea، يعني هما نفس الاثنين باثوجينيتيف، بس بيكون الاوبستراكشن فيها اقل، هو يعمل صوت بس اكتر من ايه، ما يدخلش العيان في درجه الايه الابنيا او السيسيجن بيس. فهما الاثنين بيجمعوهم مع بعض، هما نفس الباثوجينيتيف، بل السنوينج دي اقل من obstructive sleep apnea. ماشي، صحيح هي بتبقى مزعجه في كتير من الناس، بس تظل دي اقل. ايه بقى الكوزز اللي ممكن تعملها obstructive sleep apnea؟ ممكن حاجات تبقى في النوز، احنا قلنا اي حاجه تعمل partial obstruction في الابر ايروي دي كلها تعمل obstructive sleep apnea. وممكن تلاقي نكودد في النوز اي حاجه تعمل bilateral nasal obstruction، يعني تي شيب ديبريتد سيبتم مع هيباتوفايت تبين في الناحيه الثانيه، اي سي شيب ديبريتد سيبتم، bilateral هيباتوفايت inferior tibia، chronic rhinosinusitis with sinus periodontitis، chronic allergic rhinitis with chronic nasal obstruction. فبالتالي يقوم العيان يبقى عنده bilateral nasal obstruction، فده يدخله في obstructive sleep apnea. فينجر كودز حاجات في الفانكس، ممكن تبقى حاجه مضيقه الفانكس، ممكن على مستوى النيدو فانكس زي الادينويد في الاطفال الصغيرين، ممكن تبقى التونسل حجمها كبير فمضيقه الاو فانكس وعامله انكوشنج على الايوي، ممكن يبقى الطنج بالذات الطنج بيز اللي ناحيه الايوي من ورا، يبقى في ناس عندها ماكروجلوسيا. ماكروجلوسيا ده يعني هيوج تانج، لو في ناس فعلا عندها لارج تانج، ده في ناس بيوصل معاها من اللارج تانج اللي عندها مش عارفه تقفل بقها بسبب حجم الطنج الكبير، فده ماكروجلوسيا. ممكن لا تلاقي العيانين عيان عنده مش الطنج السوفت بلد بتاعه ريدندنت، عامل زي كوتين لايك، كوتين لايك زي الستاره اللي مهدله، ودول البرزنتيشن بتاعهم بيبقى سنور شويه اكتر من اوساكسي الابنيه، بيبقى عندهم سنورنج اكتر. ممكن يبقى عيان بقى تاني عنده اناتوميكال فاكتور، مش حاجه اكوايرد، يبقى حاجه يعني ديفلوبمنتال عنده، ان هو عنده الماندبل بتاعه صغير مايكروجنيسيا، فالمايكروجنيسيا ده بيخلي الماندبل اتراكتد لجوه قافل، وان هو لما يكون اتراكت لجوه فبياخد معاه الهايويد بون، تبقى اتراكت توصل جوه الهايويد بون اتاتش ليها التانج ماسل دي كلها، فتقوم شد على التانج مضيقه الايه الايوي. برضه نفس الكلام نيسيدنج ماندبل، الريكتوجيشن هو في ماندبل زي ما هو موجود، بس الماندبل راجع لجوه شويه، مش طالع في النورمال بوزيشن بتاعه، فيشد برضه على الهايويد، ياخد الهايويد بون معاه، الهايويد بون وهي راجعه معاه تشد على الايه، تشد على الطنج وتشد وترجعه معاه، فالطنج بتقفل الايه الايوي. طيب الرينجر كودس ده الحقيقه الرينجر كودس تعمل اوبستراكتيف تيب ابنيا لو هي موجوده على الانترانس بتاع اللانكس، منطقه السوبر جلوبتيك فيناليس، واحنا لسه هناخد اللانكس ان شاء الله هنبدا فيها من بكره. مثلا يكون عندي تيومر في الابيجلوتس، عندي اديمه في الابيجلوتس، لارج ابيجلوتس، في ناس بيبقى عندها لارج ابيجلوتس، الابيجلوتس بتاعهم لارج، اللي هو لسان المزمار اللي هو اول عضو في الحنجره بنقابله، فالناس دي بيكون عندها اوبستراكتيف تيب ابنيا. كل ده ماشي يساعد عليه ايه اسباب للاوبستراكتيف تيب ابنيا. في ريسك فاكتورز للاوبستراكتيف تيب ابنيا، منها على سبيل المثال ان العيان يبقى اوبيز، ماشي زي حالاتي كده، ماشي. الناس الاوبيز اللي هي البودي ماس اندكس اكتر من 30 كيلو جرام بسكوير متر، اكتر من 30، الناس ديت يا جماعه الاوبيز دول بيبقى عندهم فات ديبوزيشن في الفرنجال وول، بيبقى فيها سوفت بلد، ماشي. فبالتالي يبقى الفات ديبوزيشن ده بيعمل ويكنس للمسل، يعمل ريدندنسي للمسل، فيزود السنوينج ويزود الاوبستراكتيف تيب ابنيا. الناس برضه اللي عندها نيك سيركمفرنس اكتر من 40 سم، النيك سيركمفرنس اكتر من ريسك فاكتور في الديفلوبمنت اوبستراكتيف تيب ابنيا، لان ده معناه ان في فات ديبوزيشن في منطقه النيك، فات ديبوزيشن في منطقه النيك يعني معناها فات ديبوزيشن في الفرنجيال وول، يعني لها ريدندنسي، يعني لها ويكنس. الميلز، الميل بطبيعتهم الفات ديستريبيوشن بتاعهم بيخلي عندهم فات ديستريبيوشن في النيك اكتر، فبالتالي يبقى مو عرضه اعتقد ان ختم الجوده لاي ميل اللي هو فكره ان هو يبقى عنده سنون اوبستراكتيف تيب ابنيا. لما يكون ناس عندها بوزيتيف فاميلي اوبستراكتيف سليب ابنيا، انا ابويا كده وجدي كده وعمي كده، فده ممكن يكون ده ريسك فاكتور لديفلوبمنت اوبستراكتيف سليب ابنيا، يا اما نتيجه وجود اناتوميكال فاكتور جينيتيك في العيله دي ككل، او ان هم الناس دي عندها سيرتن سبيسيفيك باترن الاوبيديتي مخلي عندهم اوبيديتي في منطقه الهيد اند النيك، فبالتالي بيزود الريسك بتاع الفات ديبليشن في الفرنجيال وول والاوبستراكتيف تيب ابنيا. بعض الريشيال، بعض الريسز بتبقى عندها اوبيزيتي شويه في منطقه الهيد اند نيك، بعض الريسز عندها ويكنس في المصل شويه اكتر من الريسز الثانيه، فبالتالي بيبقى عندهم ايه
obstructive sleep apnea. كل ما كبر سن العيان كل ما المصل بتاعته بقى فيها ويكنس، كل ما البودي جنرال بقى فيه ويكنس، كل ما بقى فيه redundancy عنده اكتر في الفرنجال وول، فلايبل فور ديفلوبمنت اوف سنورنج اند obstructive sleep apnea. الكحول يا جماعه بالذات قبل النوم مباشره بيقلل المصل تون بتاعت البودي، فبيدخل العيان في obstructive sleep apnea وسنورنج. الاندرلاينج هايبرتنشن يعني هي اصلا كومبليكيشن اكتر منها ريسك فاكتور. ميتابوليك سندروم، بعض الحاجات الميتابوليك سندرومز اللي هي بتبقى فيها abnormal deposition لبوليساكرايدز وفاتس في المصل بتاعت البودي، بيبقى فيها ويكنس في المصل بتاعت الفارنكس والسوفت بالات، فيحصل فيها سنورنج وobstructive ابنيا. الداون سندروم characterized by hypotonia في all the body muscle، يعني كل هايبوتونيا وسبلكتيشن في كل الليجامنت والمصل بتاعت البودي بما فيها الفرنجال مصل. لذلك عيانين الداون سندروم في كتير من الاحيان بيجوا بسنورنج وobstructive كتير ابنيا. تيجي تعمل لهم، وشفناها كتير جدا يا دكاتره، نيجي نعمل لهم اكس راي ادينويد لاتر فيو نلاقي ادينويد كبيره في الاكس راي باينه، ندخل نعمل لهم ادينويدكتومي انترا اوبرتيف ما نلاقيش ادينويد. طب ايه الصوره يا جماعه اللي انت شفتها في الاكس راي ومخلياك شاكك، شفت ان انت الطفل ده عنده ادينويد وعلى اساسه دخلت تعمل الطفل ده عمليه؟ الضنطي بتاعت الولد بتاعت الفاينكس بما فيها النيدو فاينكس هي اللي ادتك الفولس امبريشن ان العيان ده عنده ادينويد. طيب السيمتوم بتاعنا، اول سيمتوم يعني يعتبر المايلد البريلايمينري سيمتوم الاوبستراكتيف سليب ابنيا اللي هي السنورنج اللي هو الشخير. ماشي، نفس الكلام اللي احنا قلنا عليه ان احنا عندنا partial obstruction فيحصل turbulence في الاي فلو وفايبريشن سوفت بالات اند اليوفيلا والبيلرز بتاعت التونسل واللاتر فرنجل وول وعاملين زي الستاره اللي بتنهز الحقيقه. فكل ما كان فيهم redundancy كل ما كان فيهم ويكنس كل ما كان زاد الفايبريشن كل ما عمل الصوت اللي عندنا. بعد كده يحصل لي obstructive episode العيان نفسه يقف لمده 10 ثواني وبعدين يصحى من النوم. على فكره بيحصل له اراوزل بدون اويكنينج، يعني ايه؟ هو بيصحى ياخد نفسه، يعني الاسبيراتو سنتر نتيجه الابنيا اللي حصلت 10 ثواني وسببت في رفع ثاني اكسيد الكربون وقله الاكسجين، صحته من النوم لكن ما بيوعاش، يعني هو ما بياخدش باله ان هو صحي اصلا. اللي بياخد باله من الكلام ده البارتنر بتاعه لو زوجته جنبه او حاجه او جوزها جنبها يهده يقول له ايه، ممكن ياخد باله النفس وقف يهده عشان يصحى ياخد ايه نفسه، او ياخد باله ان هو بيقعد 10 ثواني ويصحى تاني. طبعا نتيجة الموضوع ده ان العيان ما بيلحقش ياخد كفايته من النوم، فبيصحى الصبح مصدع، بيصحى طول اليوم بيتنه، عنده excessive daytime sleepiness ويبقى عنده بيفقر اللي هو ايه frequent naps، يعني طول ما هو قاعد بتلاقيه بيفقر بينام. ماشي، وده طبعا حاجه كاركترستيك عندنا الموظفين بتوعنا معظمهم. ماشي ان هم ايه تلاقيهم دايما بالذات في المصالح اللي هي ما فيهاش يعني شغل كتير ولا حاجه، تلاقي لو هو قاعد ساكت 5 دقايق 10 دقايق بدون ما حد يكلمه بسبب ان هو عنده obstructive sleep apnea. ماشي، تلاقي ايه العيان ده فقط. بتحصل مع بعض الناس في المحاضرات. انا شخصيا الحقيقه يعني في كتير من الاحيان لو قعدت في مكان اسمع محاضره ولا حاجه بسبب ان انا عندي شويه obstructive sleep apnea ممكن يجيلي من احيان لاخر رغبه في الايه في ان انا ايه ابقى سليبي سنه يعني. ماشي، طيب محتاج انا ريدكشن للبودي ويت على كل حال. الكومبليكيشن طبعا بسبب الهايبوكسيا اللي بتحصل في العيانين دول والهايبركاربيا اللي بتحصل العيانين دول بيدخلهم في كومبليكيشن. اشهر 2 كومبليكيشن كاتيجوريز، حاجات على مستوى الكارديوفاسكولار سيستم وحاجات على مستوى الايه السي ان اس. على مستوى الكارديوفاسكولار سيستم سيستميك اند بالمونر هايبرتنشن، انت عندك دلوقتي السيركيوليشن البلاد فيها هايبوكسيا وفيها هايبركاربيا، فالهارت تراينج تو كاونتر اكت ذس فبيزود البلاد بريشر بتاعه سواء على مستوى السيستميك سيركيوليشن از هول او على سواء البلمونري سيركيوليشن، فبيدخل العيان في السيستميك وبلمونري هايبرتنشن. طبعا البلمونري هايبرتنشن بيبقى ريفلكتد باك سايد بعد فتره على الهارت في ان هو يعمل لي رايت سايد هارت فيلير بيسموها كوبالمونال، نتيجه ايه؟ نتيجه الايه لونج ستاندينج بالمونري هايبرتنشن ممكن يحصل رايت سايد هارت فيلير. سادن ديث هي ريبورتد في الليتريتشر بس يا جماعه مش عايزين ناخد الحته دي كمبرر ان احنا نعمل كل عيان عنده سنورنج او obstructive sleep apnea على طول ايرجنت اوبريشن، ده معناه ان انت ممكن يحصل لك sudden death. انا متفق مع بعض ان السيفير obstructive sleep apnea كان كوز sudden death وده احنا نتفق كلنا، بس مش كل عيان عنده سنورنج، مش كل عيان عنده obstructive sleep apnea هيكون بالدليل ممكن عرضه للsudden death.
ماشي. صحيح وصلنا دي حاجه من عند ربنا سبحانه وتعالى وقضاء وقدر، لكن في الموضوع ده احنا ايه هنتكلم ازاي الجريدنج بتاع الاوبستراكتيف سليب ابنيا في دلوقتي حالا في اللي جاي في الشرح. الحاجات السي ان اس بقى هايبوكسيا برضه تخلي العيان ما ينامش كويس طول النهار، بيبقى نايم عنده صداع، ما عندوش تركيز، مش عارف يركز، الذاكره بتاعته ضعيفه. نتيجه الهيبوكسيا زي ما كانت بتحصل معانا في عيانين اطفال بتاع الادينويد مع الانبساط في سليب ابنيا، بيحصل هيبوكسيا النيوتريشن سنتر عند العيان، بيحصل له نكتونال انيوريسيس، بيبقى عنده امبوتنس بسبب ايه؟ الهيبوكسيا اللي العيان متعرض لها. ايه الانفستيجيشن اللي احنا محتاجينها لحاله obstructive sleep apnea؟ الانفستيجيشن بتاعتنا لها 3 اهداف. الهدف الاول اعرف هل العيان ده فعلا عنده ابنيا ولا هو مجرد سنوي، هل العيان طيب في ابنيا اللي عنده هل هي obstructive ولا سنتر ولا ميكسد، ومدى الديجري بتاع الابنيا بتاعتنا، الجريد بتاعتها، هل هي ولا مودريت ولا سيفير. فاكرين في اول كلام قلنا خالص، قلنا ان العيان علشان يعتبر ان هو عنده obstructive sleep apnea كان المفروض يكون ان هو يصحى على الاقل 30 مره في خلال 7 ساعات سليب. لو قسمنا 30 على 7 فيها كام؟ 4 وكسر. فبالتالي لازم العيان يبقى عنده apnea attacks واراوزل على الاقل 5 مرات، نقول 5 مرات من 5 ل 20 مره في الساعه الواحده. ماشي، من 25 مرة في الساعة الواحدة يبقى مايلد، من 20 إلى 40 يبقى مودريت، أكتر من 40 يبقى سيفير. أعرف الكلام ده كله إزاي؟ في انفستيجيشن كاردينال بالنسبة لعيانين الأوبستراكتيف سليب أبنيا والستونج اسمها بوليسيمونوجرام. البوليسيمونوجرافي ده العيان بينام في حاجة اسمها سليب لاب، معمل النوم. معمل النوم ده عيان بنقول له خليك طول النهار ما تنامش، ما تشربش قهوة، ما تشربش شاي، ما تشربش حاجات تسهرك. هو بطبيعته بيبقى سليبي لأن هو عنده إيه؟ أوبستراكتيف سليب أبنيا. يدخل ينام، هل بينام وخلاص؟ لا، انا بوصله كم الكترود رهيب جدا، هدفه ان هو يريكورد كل حاجه بتحصل خلال النوم. فبدور على سليب ستيت بقى ايه، بعمل له حاجه اسمها اي جي الكترو انكفالوجرام اند اي او جي الكترو اوكيلوجرام. هدفهم الاثنين ان هم يريكورد الالكتريكال اكتيفيتي بتاعت البرين، ويديتكت الاراوزل، ويديتكت السليب ستيج بتاعت العيان. احنا عارفين ان في تو ستيجز اوف سليب كبار، اللي هي النون رابid اي موفمنت سليب اند رابid اي موفمنت سليب. النون رابid اي موفمنت سليب ديت هي الستيج الاولانيه. طبعا هو في حاجه اسمها سليب سايكل بتاخد من 90 ل 120 دقيقة كل سليب سايكل، هي بتنقسم لنون رابد اي موفمنت ورابد اي موفمنت. الرابد اي موفمنت ده الجزء الأخير من السليب سايكل، ده اللي العيان بيحلم فيه. لكن نون رابد اي موفمنت سليب ديت الجزء الاولاني من السليب، هو طبعا بيبقى فيها 3 ستيج، مش عايزين ندخل في الديتيل قوي، لكن هي دي اللي فيها الديب سليب اللي العيان بينام فيه بعمق، وهو دي اللي بيطلع فيها ريليز للهرمون، الجروث هرمون، واستريشن الاميون سيستم بتاع العيان. فبيدخل من نون رابد اي موفمنت اللي هي نون ريم لريم، وبعد كده السايكل تخلص في خلال 90 ل 120 دقيقة، ويبدأ سايكل تانية في خلال يعني بيدخل على حوالي 4 إلى 3 سايكل في خلال فترة النوم بتاعته. طيب تاني حاجه برضه بدور عليها في البوليسيمونوجرام، ان انا بدور احط العيان حاجه اسمها بالس اوكسيمتري على صبعه، وبشوف الاكسجين ساتوريشن، بحط له سنسور على النوز يحس، يشوف لي كميه الهواء اللي داخله وطالعه من مناخيره. اركب العيان اي سي جي، اشوف الكاردياك اكتيفيتي بتاعته. اركب العيان الكترومايوجرام، الكترود على المصل، بيشوف الكونتراكشن بتاع المصل والمصل تون ديورنج سليب. اسجل، احط العيان ميكروفون، اسجل صوته وهو نايم. ده منظر السليب لاب يا دكاترة. ادي منظر الالكترودز اللي بتتحط على العيان. لو بصيت هنا هتلاقي هنا حاطط بالس اوكسيمتري على صبعه، هنا اي جي الكترود على الهيد، هنا الكترود ناحيه الاي عشان يشوف الاي موبيليتي والستيج بتاعت السليب، هل هي رابط اي موفمنت ولا نون رابط اي موفمنت. حاطط هنا سنسور على النود عشان يشوف الاي فلو. حاطط هنا الكترود على المصل عشان يشوف المصل تون. حاطط هنا ميكروفون فوق التراكية علشان يشوف الصوت بتاع السنوينج. حاطط اي سي جي على الهارت. حاطط بيلت حزام على الصدر فيه سنسور عشان يشوف الشيست موفمنت ديورنج سليب. حاطط حزام على البطن فيه سنسور عشان يشوف الابدومينال موفمنت ديورنج سليب. كل دي الكترود بتوصل بالعيان بالمنظر اللي احنا شايفينه ده وهو نايم عشان يدايجنوز. ده طبعا بيقدر يجاوبنا على السؤال الاولاني بتاعنا، هل ديت ابنيا ولا مجرد سنوينج، هل ديت
اوبستراكتيف ولا سنترال ولا ميكسد، هل هي مايلد ولا مودريت ولا سيفير، وتريكورد العيان صحي كام مره خلال الساعه الواحده على الابنيه. السؤال الثاني بقى هو الاوبستراكشن اللي عمل الاوبستراكتيف. انا خلاص عرفت ان العيان ده اوبستراكتيف سليب ابنيه، فانا السؤال الثاني بتاعي هو الاوبستراكشن اللي عمل اوبستراكتيف سليب ابنيه ده سببه ايه؟ يبقى ده السؤال الثاني اللي انا محتاج ان انا اعرفه. في طريقتين ممكن يتعملوا، حاجه ديورنج الاويكنس والحاجه الثانيه ديورنج سليب. ديورنج الاويكنس حاجه اسمها مولرز مانوفر. يعني ايه مولرز مانوفر؟ ان انا بدخل منظار ماين من مناخير العيان، بحط لوكال انستيزيا في مناخير العيان وادخل بمنظار ماين اوصل لحد اخر النود، ابص على الفانكس من مسقط راسي من فوق، اشوف الاو نيدو فانكس والاو فانكس والهايبو فانكس بالمنظار الماين ده، واخلي العيان يعمل كانه عنده ابني اتاك بالظبط، يقوم قافل مناخيره وبقه ماشي الاثنين وياخد نفس، يعني كانه عنده اوبستراكشن، ومناخيره وبقه مقفولين وبياخد نفس، فبيعمل نيجاتيف بريشر. نتيجه النيجاتيف بريشر اللي هيحصل مع اللي هو المانوفر اللي بيعملها ديت، حته من الابر واي هتكولابس، اشوف انهي حته اللي هتكولابس، وبناء على الحته اللي هتكولابس اعرف الليفل اوبستراكشن. ممكن الاقي الكولابس جاي عند الليفل بتاع السوفت بلد، ممكن الاقي الكولابس يجي عند الليفل بتاع الاو فانكس بالتونسلز بالبيلرز بالمنطقه دي، ممكن الاقي الكولابس عند منطقه الايه الهايبوفانكس وجهه التانج بيز والابر لانكس. يبقى ده مولر مانوفر او ريفيرسال فالفالفا. عكس الفالفالفا، الفالفالفا بيعمل ايه؟ بيكتب مناخيره وبقه بينفخ. لا، الريفيرسال فالفالفا ان يكتب مناخيره وبقه وياخد نفس ماشي كانه مخنوق، كانه مقفول ايه ابني اتاك. فده ان هو دخل منظار ماين ويقف فوق، يوصل لحد اخر النود، بيشوف النيدو فانكس بالاو فانكس والهايبو فانكس من تحت، يخلي العيان ياخد نفسه والماوث والنود كله، يشوف الليفل اوبستراكشن فيه. لو لقى في اي حته من الحتت اللي احنا قلناها الثلاثه ليفلز بتاعنا، هي الليفل بتاعت البلد، الليفل بتاعت الاو فانكس، الليفل بتاعت الهايبو فانكس، لو لقى كولابس اكتر من اقل من 50% بيسميها فيس ديجري. لو لقى الكولابس بتاع العيان 50% يبقى ده سكند ديجري، 75% يبقى ده ثيرد ديجري، الدنيا قفلت تماما يبقى فورث ديجري. طبعا ايه يبقى ده الفيرست ديجري اقل من 50% على كل مستوى، يعني بيمشي مستوى مستوى، يشوف العيان هيحصل كولابس قد ايه. اقل من 50% فيرست ديجري، 50% سكند ديجري، الكروس سكشن الاريا بتاعت المنطقه دي قلت بقد ايه، 75 ثيرد اند ايه كومبليت اوبستراكشن ده ديجري. الديجري بتاعت هل ليفل، انا محتاج اعرف الليفل والديجري ليه؟ لان according to the degree and the level انا هشوف اذا كان العيان ده هيستفيد. لو انا عاوز اعمل له عمليه، هل العيان ده هيستفيد ولا لا؟ يعني انا مثلا ببص على مستوى السوفت بلد، لقيت ثيرد اند فورث ديجري يا كومبليت اوبستراكشن 75%، ولقيت اللي هو فرنج ليفل على مستوى الاو فانكس والهايبو فانكس الدنيا زي الفل ما فيهاش كلها، يبقى العيان ده ايديال ان انا ادخل اعمل له بلاتا سيرجري. لا، لقيت على مستوى الايه السوفت بلد ثيرد اند فورث ديجري، ولقيت تحت على مستوى الفانكس فيرست وسكند ديجري في كولابس بس ايه اقل من 50% لحد 50%. هل هو ينفع يعمل له بلاتا سيرجي؟ طبعا اعمل له بلاتا سيرجي، هيخفف الحمل على العيان. صحيح ان هو مش هيبقى ايديال ريزلت زي العيان الاولاني، لكن برضه هيستفيد. لكن لو لقيت عيان البلد بتاعه اقل من ثيرد ديجري ماشي، يعني 50% ولا حاجه، والفانكس هو اللي عالي، هدخل اعمل له يو سي بي، هو هيستفيد ايه؟ ده المشكله عنده في الفانكس تحت. فمعرفه الليفل ومعرفه الديجي يفرق معايا جدا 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 في التشويس بتاع السيرجيكال اوبشن اللي انا هعمله للعيان. ده ممكن المانوفر اللي هي المولد مانوفر بتتعمل للعيان ايه صح. لا انا ممكن، طب قالوا هو طبعا الناس يعني اعترضت على مولد مانوفر، قال لك هو طبيعي العيان وهو صاحي المصل تون بتاعته في حالتها الطبيعيه، المصل تون بتاعته في حالتها الطبيعيه، فانت ازاي بتحكم على عيان المصل تون بتاعته قويه بتقارنه بعيان وهو نايم؟ فعملوا حاجه اسمها ايه دايس. ايه دايس؟ دراج انديوز سليب اندوسكوب، يدخل بنفس الفايبو اوبتيك اندوسكوب المنظار الماين اللي دخل فيه في المولر، لكن يدي العيان حاجه هيبنوتيك كده بتنيمه، ما بيدوش انستيزيا، يعني ما بيخدروش يوقع المصل تون بعمق، لا هو بيديله حاجه تنيمه، بيديله هيبنوتكس، جرعه صغيره كده من ايه حاجه هيبنوتيك تخليه يدخل في النوم ماشي، وايه وهو نايم بيقوم داخل لجوه الدبريبان وداخل بالمنظار وبص عليه ديونج سليب. اكشولي بقى هو بيحصل معاه كولابس ديونج سليب فين بالظبط؟ هو عيان اوريدي دايجنوز عنده اوبستراكتيف سليب ابنيا، خلاص احنا
شخصنا الموضوع ده وعاوزين نعرف الليفل، بندخل الفايبر اوبتيك اندوسكوب ديورنج سليب، ماشي، ونشوف. دي اسمها دراج انديوز سليب اندوسكوبي او الاختصار بتاعتها الدايس. جاوبنا احنا كده على سؤالين مهمين. يجي السؤال الثالث، ايه هو السبب اللي ادى للابتراكتيف يبقى مين؟ اهم البيزك انفستيجيشن اكس راي سكال لاترال فيو. الاكس راي سكال لاترال فيو هتوريني الاي واي من اول النود لحد اللانكس، هتشوف لي اي سوفت تيشو واي بون مضيقه الاي واي ده وعامله انكوشنج عليه ايه، فبالتالي اعرف التارجت بتاعي بتاع المانجمنت ايه. اعمل عيان وهو صاحي تي تي للنود البوانيدا ساينس، تي تي للنك، اشوف الدنيا اخبارها ايه. اعمل عيان حاجه اسمها ساين سي تي اللي هي 3 دي سي تي، تتعمل العيان وهو نايم، ماشي، بيتنيم بانستيزيا ويتحط على جهاز السي تي ويتصور 3 دي سكان وهو نايم، بياخد ايه اكتر من ايميجنج، اكتر من ريكورد، ماشي، بحيث ياخد معاه اوبستراكتيف ابيسود، فبالتالي يصور الناوينج يقارنوا بيه وهو صاحي ويقارنوا بيه وهو نايم عشان يشوف الفرق، الحته اللي ضاقت ايه مع النوم. ماشي، ادور اعمل لابوراتوري تيست بالذات الثيرويد هرمون، لان الثيرويد هرمون الهايبوثيروديزم احنا عارفين لازم نعرفها من الريسك فاكتور المحترمه للاوبستراكتيف تيب ابنيا، نتيجه ان هي بيحصل فيها هايبوتونيا ويحصل فيها فات ديبوزيشن، فلويد ديبوزيشن ان ذا بودي از هول. طيب التريتمنت بتاعنا ايه؟ التريتمنت بتاعنا اول حاجه لازم نشوف حاجات كونزرفتيف، احنا نشوف الريسك فاكتورز اللي عندنا ونحاول نعالجها، ماشي، ونحاول على قد ما نقدر ما نخش في ستيج الا لما تكون الحاله كبير ونوت ريسبوندنج للحاجات الايه الكونزرفتيف. اول حاجه الويت لوس، والويت لوس الحقيقه حاجه كاردينال جدا جدا. اي عيان عنده اوبستراكتيف تيب ابنيا لازم ننصحه انه يخس. ختسان ده هو هيخفف الفات اللي في النك، هيخفف الفات اللي ريليتد في الفرنجال وول، هيخلي العيان يتحسن. اقول للعيان ده قبل ما تنام بالليل ما تاخدش حاجات تقلل المصل تون بتاعك، ما تاخدش سيداتيف، ما تاخدش منومات. الناس بتشرب الكحول ما تشربش الكحول. في بعض الدراجز زي البروتكتيلين ديت بتقلل الديوريشن بتاعت السليب، اللي هي النون رابط اي موفمنت سليب، اللي هي الستيج الاولانيه، اللي ايه دي السليب اللي بيحصل فيها هايبوتونيا، ماشي، وهايبوكسيا، فبتقلل الستيج دي شويه، ماشي. دي حاجه. الحاجه الثانيه في حاجه اسمها بوزيشنال ديفايس، ماشي. ايه البوزيشنال ديفايس؟ لقوا ان العيانين لما بتنام على ظهرها معظمهم بيجيلهم بسنوينج بصوت كتير قوي. ده ليه؟ لان التانج بيز بتقع لورا فبتعمل ناوينج للاوفرينجل والهايبوفرينجل الواي لما الشخص ينام على ظهره، فبقوا يحطوا العيان حاجه يلبس زي حزام في ديفايس كده ورا ظهره، كل ما يعرفش ينام على ظهره بسببه، فيخليه دايما نايم على جنبه. في ناس بتلبس تيشيرتات فيها تنس بول موجوده في ظهر التيشيرت، بحيث لما تيجي تنام على ظهره التنس بول توجعه وبلا وعي يخليه نايم على جنبه. ويظل الكاردينال تريتمنت العيانين اللي عندهم اوبستراكتيف ابنيا السباب. السباب هو اختصار لكلمة Continuous Positive Airway Pressure. ببساطة ده ماسك بيتوصل بجهاز بيتركب على وش العيان، بيدي ضغط عالي على مناخير وبق العيان، فبالتالي يخلي الهواء يدخل عافية جوه النوز وجوه الايرواي بتاع العيان، فيمنع الكولابس. يبقى العيان بياخد نفسه في مكان فيه بريشر عالي، فالبريشر العالي ده اللي موجود جوه الايرواي ما يخليش يحصل الكولابس اللي بيسبب لي السنوينج اوبستراكتيف تيب ابنيا. السباب يظل هو الورلد وايد ابروفد تريتمنت نمبر 1 للتريتمنت ايه اوف اوبستراكتيف تيب ابنيا، ده متفق عليها في كثير من دول العالم. continuous positive airway pressure، ماسك يتركب على وش العيان وهو نايم، يخلي فيه ضغط عالي على مناخيره وبقه، ضغط هواء عالي، العيان هو بياخد نفسه الهواء بيدخل عافيه جوه الاير واي، فيفتح الاير واي عافيه، يمنع الكولابس اللي بيحصل في الاير واي عافيه. ده منظر السباب يا دكاتره، الصوره اللي على الشمال دي منظر السباب، ماشي. الصوره اللي على الشمال ادي الماسك على مناخير العيان اهو بالليل، فبيخليه ياخد نفسه، ماشي، وممكن الماسك ياخد بقه كمان، ياخد نفسه عافيه غصب عنه. ده continuous positive airway pressure. ده البوزيشنال ديفايس، ده الحزام في الديفايس الموجود. هل العيان ده هيقدر ينام على ظهره؟ استحاله، هينام زي بالقابله ديت على ظهره، فبالتالي هيتنم طول عمره نايم على جنبه، فالطنج بيز مش هيقع على الاير واي ويقفل الاير واي. طبعا مشكله في ناس بتشتكي من السباب، طبعا هو بيناموا كويس وكل حاجه، بس بيشتكي ان هو مقيد طول الليل بحاجه على وشه، فدي برضه حاجه تعتبر شويه ديس ادفانتج، لكن هي اكتر افكتيف ميثود للتريتمنت بتاع كونزرفتيف وذاوت سيرجري.
من ضمن الكونزرفتيف اوبشنز اللي احنا بنستخدمها لتريت لألسرات تسيب ابنيه اكسترنال نيدل دايليتور وهنشرحه دلوقتي، والاورثودونتيك ابلاينسز اللي هي حاجات بيعملها دكاتره السنان بهدف ان هي تعالج التراكشن بتاع الطنج والمندل، حاجه اسمها طنج تيننج ديفايس هنشوف صوته دلوقتي، وحاجه تانيه من كونديشننج ديفايس ده بيفود المندبل فورورد فيمنع الطنج، يمنع المندبل انه يرجعوا لورا لما العيان ينام على ظهره ويقفلوا القلوب. ده منظر الاكسترنال دايركتور. الاكسترنال دايركتور ده مبني على فكره ان انا حتى لما يكون عندي obstructive تيب ابنيه وعندي نيجاتيف بريشر جامد جوه الايروي في الفانكس من تحت، فده بيعمل نيجاتيف بريشر جوه النوز، يقوم يقفل لي يعمل لي كولابس لمنطقه النيزل فالف ايه اللي فيها الكارتج والسوفت تيشو دي. فهو بيحط الستريب ديت بتاع الاكسترنال نيزل دايركتور، ستريب هارد ستريب تلزق في التيشوز بتاعه الايه منطقه الايله بتاع النوز، ماشي التو ايله بتاع النوز منطقه النيزل فالف، فتمنعها انها يحصل لها كولابس مع النيجاتيف بريشر بتاعه الايه السنوينج بتاعه الاوبستراكتيف تيب ابنيه، فبتخلي الاي واي بيتن فالعيان ياخد نفسه كويس. دي اسمها اكسترنال نيزل. في نيزل ستنت بتتحط من جوه، دي عباره عن برضه حته بلاستيك بتتحط من جوه او ممكن تكون ميتاليك، بيبقى لها فيها كيرفيشن من جوه بتكيب بالمنظر اللي احنا شايفينه ده، بتكيب النيزل بيتنت، نيزل كافيتي بيتنت برضه ما يحصلهاش كولابس مع النيجاتيف بريشر. دي مشكلتها ممكن تعمل اكشن في السكين، لكن في عيانين طبعا في استاديز اتعملت الحقيقه، في ناس قالت قوي ان هي بتكون نتيجه حلوه كده، نتيجه كويسه في التريتمنت بتاع تاتس ابنيا، في ناس قالت لا، بس الريزلتس بتاعتها يعني ففي استادي قالت ان 75% من العيانين او 73% من العيانين بيرتاحوا، دي تعتبر نتيجه كويسه واوبشن حلو ممكن نجربه قبل ايه ما نفكر ان احنا نلجا الطنج تاني ديفايس اللي احنا ده المنظر بتاعه، هو عباره عن بيبقى فيه فتحه هنا العيان بيدخل فيها لسانه، يبقى فيه حته شيلد بلاستيك داخل جوه الماوث كافيتي فوق الطنج من الناحيه دي، وشيلد بلاستيك داخل جوه الماوث كافيتي فوق الطنج من ايه تحت الطنج من الناحيه دي، يبقى ده فوق الشيلد فوق الطنج وشيلد تحت الطنج عشان العيان ما يعورش لسانه بسنانه، ما يعضش على لسانه، فده هو شادد الطنج لقدام فمنع الطنج ان هو يقع لورا ويقفل الاي واي. المانديبولار ادفانسمنت ديفايس اهو، هو عباره فكرته كلها بتحصل في العيان عندها مايكروجنيسيا او ريتروجنيسيا شويه، فالمانديبول راجع لورا، المانديبول ماشي اتاتش فيه مصل للطنج، ماشي بيتصل فيه مصل للطنج اللي هي جينيو جلوسس مصل اتاتش في الايه في المانديبول، ماشي فهو وانت لما ترجع المانديبول اللي هو بتشد المانديبول لقدام، فانت بتشد على جينيو جلوسس مصل، بتشد على الطنج بتفتح الايوي، بتفتح الايرواي، فهي دي الفكره. الفكره ان هو هنا شد المانديبل اللي تحت اللي هو المانديبل من تحت وعلقه على الابر جو، وعلقه على الابر جو عن طريق الايه الديفايس البلاستيك اللي احنا شايفينه ده، وحط كليبسات على ناحيتين عشان تثبت المانديبل الوضعيه وثابت سبيس في النص العيان ياخد نفسه منه. وادي النتيجه ان المانديبل كان راجع لورا شويه، لما طلعناه لقدام فتح الاوي، الحته الحمراء دي كانت اوبستراكتد، بقت الهواء معدي منها زي الفل. السيرجيكال تريتمنت بقى لما بيجي العيان يبقى عنده فيلير ريسبونس للكونزرفتيف ميجرز اللي احنا قلنا عليها، لازم نعمل سيرجيكال تريتمنت. ايه السيرجيكال تريتمنت؟ اول حاجه اشوف الكوز فين وابدا اعالجه، عندي نيدل فاكتور اصلحه، عندي نيدل فرنجل فاكتور اصلحه، يعني الطفل الصغير عنده ادينويد وتونسل كبيره اشيلهم، واحد عنده ديفيت السبتم وعنده هايبرتروفايد في تيربل اعمل له عمليه. وان كان في ناس الحقيقه اختلفت قوي في النيدل والنيدل سيرجي، وقالت ان ده مش بالضروره يحسن الابصاق تسيب ابنيه، لكن تظل ان هي لازم ايه يعني اوبشن لازم نمشي فيه الاول قبل ما نفكر في اي حاجه ثانيه، حتى اضعف الايمان نحسن البيتنسي بتاعت النود بالنسبه للعيان. الاوفيج سيرجري ديت بنعملها لما يكون الموضوع في اوبستراكشن على الليفل بتاع السوفت بلد او اوبستراكشن على الليفل بتاع الطنج بيت. فلما يكون عندي اوبستراكشن على الليفل بتاع السوفت بلد بعمل عمليات هدفها ان تقلل الريدندنسي بتاع السوفت بلد، حاجه اسمها يوفي بلات وفرنجوبلاستي، الثانيه ليزر اسيستد يوفي بلات وفرنجوبلاستي، هي نفس اليوفي بلات وفرنجوبلاستي بس بتتعمل بالليزر، حاجه اسمها اكسبانشن فرنجوبلاستي، هنتكلم عن لهم صور كده سريعه مش هندخل في الديتيل بتاعتهم، هنعرف البرنسبل بتاعتهم دلوقتي. او ان انا اعمل حاجه اسمها ده لو كان اوبستراكشن على مستوى الريدندنسي بتاع السوفت بلد. لو الاوبستراكشن على مستوى الطنج نفسه، الطنج هو الطنج بيس كبيره او الطنج بيس راجع لورا، فانا ممكن اعمل حاجه اسمها ميد لاين ليزر جلوسكتومي، ان ادخل بالليزر اشيل حته بالك من الطنج بيس بالليزر،
ليه؟ لان الليزر هيموستاتيك، مش هيحصل بليدنج من العيان، مش هيحصل فيه سكاين جامده زي ما بيحصل بالدايثين او اذر ابروتشز، او ان انا اعمل حاجه اسمها مانديبولار اند هايويد ادفانسد، هنشوف صور لها دلوقتي. بعض العيانين بيكون عندهم الموضوع سرير قوي، وهو مش كانديديت ان هو يتعمل معاه اي عمليات من العمليات دي، يظل او اتعملت معاه العمليات دي ولسه العيان مش ريسبوندنج، يظل الالتيميت سوليوشن لعيان عنده obstructive apnea ان انا اعمل له تراكيستومي، ان انا افتح له اوبننج في التراكيه ياخد نفس منها. كده انا باي باست كل الابر ايوي، سيبتني من الابر ايوي الاوبستراكتيف بالهم اللي فيها ده كله، فتحت له اوبننج في التراكيه ياخد نفس منها، وممكن اركب له فيها بيرمننت تيوب لما يقفلها بصبعه ويعرف ياخد نفسه من الحنجره ويعرف يتكلم. فتظل التراكيستومي او ان انا افتح العيان تراكيستومي دي الالتيميت سوليوشن لعيان الابستراكتيف ابنيا لما كل الميجرز ايه. ده يا دكاتره منظر عمليه اليوفيلوبلاتو فارنجيوبلاستي والاكسبانشن فارنجيوبلاستي. اللي على الشمال دي يوفيلوبلاتو فارنجيوبلاستي. في اكتر من ابروتش بتعمل بيه العمليه، ابسطهم واقدمهم والحقيقه ما بقاش نعتمد نستخدمه اليومين دول شويه، اللي هي ان انا هشيل التونسل في الناحيتين، اعمل تريمنج للبيلر، اخفف كميه التيشو الموجود في البيلر، اخيط البيلر على بعضيها، اشيل اليوفيلا واخيط مكانها، فالنتيجه الاند ريزلت تبقى بالمنظر ده. يبقى عندي السوفت بلد ماشي، حصل له تريمنج، التونسل اتشالت اللي هي بتبقى تعمل ريدندنسي في الوول، البيلرز اتأثرت، فيكون الاند ريزلت ان انا ما عنديش ريدندنت تيشو كتير يعملوا سنوينج وسكس تبقى انيميا. في اذر ابروتش لسه اجريسيف شويه، يحاول يمينتين شويه الفسيولوجي بتاعت البلد، لان هو بيشيل التونسل برضه، بيخلط البلد على بعضيها، يجي على اليوفيلا يقلبها على نفسها، يعمل انسيجن هنا ويقلب اليوفيلا على نفسها بحيث ان هو يقصرها يبقى حجمها قليل. اللي على اليمين دي الاكسبانشن فرنج بلاس، هنا ما بيشيلش اليوفيلا خالص، ما يقربش ناحيه اليوفيلا خالص، بيمنتين اليوفيلا تماما. كل ما بيعمله ان هو بيشيل التونسل ويجي في الابر بول بتاعت التونسل ياخد غرزه مربعه، الغرزه المربعه دي بيلف فيها دايما يدور كده اهو، فتشد جوه السوفت تيشو بتاع البلد، ياخد الابر بول بتاع التونسل بغرزه معديه في السوفت تيشو بتاع البلد، فلما تتربط الغرزه دي بتشد السوفت بلد لفوق، تعمل له اكسبانشن، واللاترال فرنج وول تعمل له اكسبانشن كده، واللاترال فرنج وول الناحيه دي تعمل له اكسبانشن، وتثبتهم تثبيته محترمه ماشي. فيفتح الاي واي بتاع العيان ويقلل الفايبريشن بتاع الاي واي. والحقيقه الاكسبانشن فرنج بلاستي الجيننج بوبيلاريتي نواديز في التريتمنت بتاعتنا في الاوبستراكتيف ابنيا، لما يكون الكود بتاعتنا تكتب ان هو على مستوى الاو فانجيال اير واي. العمليه الثانيه يا دكاتره اللي احنا شايفينها دلوقتي دي الهايرويد ادفانسمنت. الهايرويد ادفانسمنت ببساطه شديده جدا، احنا عارفين الهايرويد هي المين ماسل، مين بون اللي اتاتش لها التانج ماسل. هو هدفه في الهايرويد ادفانسمنت ان هو يشد الهايرويد بون لقدام، فيشد التانج بيز معاه لقدام، فيقوم فاتح الريتروجلوسال ايرواي. فهنا بالمنظر هنا شايفين التانج بيز كبيره ضاغطه على الايرواي، فهو هنا لما جه عملها ادفانسمنت فين؟ نادلة تحت، خياطة تحت قصاد الثيرويد كارتج، فشد كل المصل بتاع التانج بيز معاها، ففتح الريتروجلوسال ايرواي. في طريقة تانية إن يفتح ويندو في المانديبل هنا وياخد غرزة يشد بيها الهايرويد بون، يعني هنا المانديبل أهو، يفتح ويندو هنا ياخد غرزة يشد بيها الهايرويد بون للمانديبل، بحيث إن هي تعملها ادفانسمنت وتشد التانج بيز لقدام، تفتح الريتروجلوسال ايرواي. ثانك يو يا دكاترة، أرجو إنكم تكونوا فهمتوا الأبساط كتير أبنية عند سنوي.